جديد جديد. الامهات، العمات، الجدات، الخالات، المحظوظات فقط يركزوا معنا. كل 5 دقائق، 10 دقائق نجيبوا لهم افكار في الشبوبي. هذاك 10,000. الحجة منصفى ومنصفى، عندنا هذه الفكرة ثاني في الشبوب. البلاطو كما راكم تشوفوا فيه la série dorée، السعر تاعو 38، هذا 25، هذا 50,000. كما نقولوا حنا الحوايج هذو، ايوا bonbonnière هذيك، هاي شوك، ها bonbonnière 10,000. نسلك عليك الحجة هي الزبيرة. وين ولد عمي؟ هذيك هي اقراتيك. وعلى وعيتيني الحاجة مالك كون عطيتيني 10,000. قولي على وعيتيني نسلك. وعلى هذا وعلى حنا قلت لك. يا ماشي انا قلت فيها في 4 تاع مليون. يا حسرة. يا الحاجة بالصحة والهنا وصحة فطورك. عاش الله يهنيك وتي. اربح من واحد فيكم، اربح من عندكم. هذا ثاني 45,000. كاين انا نقول لكم ونقول ال prix، وراهو دوك المحل يقول الاسعار، ما كاينش يقول الاسعار، يخافوا. عباك يخاف كي يقول الاسعار، يخاف يجيب يروح. ملاحظة، السلعة راكم اللي تلقاوها لهنا في بلعنا راكم تلقاوها في العبيدية، d'accord. hop là، هذا قداش؟ 50,000. اللوزية قول لهم السلعة تاع بالله ثانية يديروها وحدها. كما راكم تشوفوا الأواني الذهبية. دوكا شوفوا نكوبيو ال live ونعاودو نطلعوه، sinon ما يطلعش هكذا. كون نقعدو هكذا راه ما يطلعناش ونقعدو في نفس ال problème. هبلوا الشبيبة، هبلوا. الأمهات المحظوظات يركزوا معنا. كاثر نشط الحالة، نشطوا الحالة، نشطوا لنا الحالة، نشطوا لنا الحالة، نشطوا لنا الحالة. جيبوا رواحكم شوية. هاك اللوزي، اللوزية. هكذا دقيقة.